مسلم مسلم. نعم مسلم وافتخر. تفتخر حقاش دينكم دين ويل، دينكم دين معقد، دينكم تفو. شوفوا على الناس كي ديال. انا كنعرف دينك. شكرا. شكرا. انا كنعيرك وانت كتشكرني. باش تعرفوا ما عندكمش مبادئ، ما عندكمش قيم، ما كتدافعوش على القيم ديالكم. فين هي الشهامه وفين هي الرجولة؟ انا ما جاوبتكش حيت كنعرف دينك. الدين ديالي دين الحب، التسامح. ما تدويش التسامح، ما تدويش التسامح. الجملة خرجوا منها، الجملة اللي كتقولوا عباد الله بدون سبب. كيفاش كدوي التسامح؟ ما تدويش عليه. كتهضر ما عارف والو. على بالك ان الاسلام جات السمية ديالو من السلم والسلام، الحب والوئام. شكرا. ودي نتوما اصلا علاش كتخدموا العيالات وكتخلفوا؟ حيت نتوما مكبوتين وكتولي الحب. شنو الحب عندكم؟ نعطيك مثال واحد وبسيط. الحلوى اللي ما غديناهاش كيضرب عليها الدبان والجراثيم، وفوق هذا الشيء كنحترموا المرأة وكنقدروها وكنعطيوها حقوقها. بغيتينا هو التقدير ديالكم انكم تزوجوا كثرة العيالات، 4 5 عندكم كثرة. ما تحتاجش في افكاركم غير افكار جنسية. حنا الهدف ديالنا من تعدد الزوجات ماشي هو الجنس ولا المتعة. الله سبحانه وتعالى حلل تعدد الزوجات على قبل حاجة واحدة، باش هذيك الأمارة والمطلقة والفقيرة يكون عندها حتى هي حظوظ في الزواج. وفوق هادشي كامل عدد ديال النساء في العالم كامل أكثر من عدد الذكور. زائد إلا كانت العدولة ديالكم الموافقة ديالها ما كتهمش، عندي حتى أنا الحق نشوف الأولاد ديالي. زوجي نكون بحال هي الشرف هو تكون بحالك، ولكن أنا خديت المثال ديالي في الحياة محمد صلى الله عليه وسلم. الناس تتاخذ في الحياة بحالك.